السلام عليكم. انا عاوتاني جيت وغنجي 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 وغنجي، واللي بغى يهضر واللي بغى يقول شي حاجة يتفرقع، يدير يديه فيه تيخرج ال confiture. قال لك الخو اخو كان كيداوي كان داوا راسو. شوفوا راسكم نتوما هو الاول، شوفوا راسكم كي دايرين. وحده غادية لك مينيه خارجه عليك وشك تنتقدني، وشوفي عري داك الفضيحة ديالك عاد جيت تهضري معايا انا. الاخر ثاني كيضل معبص في الدريات عباد الله، بنات عباد الله، كيضل كيشفر، تيضل كيسرق، تيضل كيسكر. جاي يشوفني غير انا اش داير تقطيع الشعر، اشنو لابس، كيفاش تيهضر، كيفاش تيتمشى. وما عمركم غنقولها لكم اقسم بالدين ديال الجاري ما عمركم غادي تقدموا. البلاد ديما nulle هكا، ديما nulle. نهار كتقابل واحد كي داير، اش لابس، اشنو مع من تلام، اش قال، ويلي هذا زامل، ويلي هذا في خبر العامل، ويلي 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 هاشتاك. وادخلوا في سوق راسكم، وادخلوا في سوق راسكم. انا حياتي حره، هذا تشوات و après اديتك انت، اديت الاخر، ما اديتش واحد، ما اديت حتى واحد. تنجي وندير لك هكا ونغزك، عاد ديك الساعة تهضر معايا. انا داخل في سوق راسي. الناس اللي داير الفيديو دايرهم الناس اللي بغاو، اللي عندهم مع الشخصية ديالي. ما عجبتك كحاز دور وكحاز، باش تبقى تنتقد لا ولا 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 داير فيها داعيه اسلامية. سير كتكون parfait عاد تجي تهضر معايا. اصلا في المغرب ما كاينش واحد parfait، ضروري في واحد العيب، في واحد ال vice، شي حاجة معوجة فيه. ايوا دخلوا في سوق راسكم. وحياتي هادي ما تبقاش تمشي على ابسط حاجة تبدا تدير بلا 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 بلا، خصوصا دوك الناس اللي دايرين فيديوهات في يوتيوب. وبربي الجليل هاك الحوت هذا والله ما مهمني الحال، الحوت هذا انا عارف راسي شنو كندير، ما كاع السروال ولا كاع شي لعيبة ولا كان كما قلت لك entre parenthèses كنسب في بلادي ولا. انا كنهضر كنعبر، j'ai l'impression j'ai la liberté d'expression. En fait on peut pas plaire à tout le monde، plaire à tout le monde c'est plaire à n'importe qui. يعني ما كاينش شي حد اللي غادي تعجبو الشخصية، ماشي كلشي اللي غتعجبو الشخصية ديالي. كاين واحد غتعجبو الشخصية، كاين الاخر ما غتعجبو هكا وهكا. ولكن انا اللي كيفقصني هو داك الواحد اللي كيجي تيقول لك حرقوهم، ثاني كيقول لك ويلي كتارو، ويلي ويلي ويلي. ثاني تعايش معاهم، الله يعطيك شي ولد بحالهم، الله يعطيك شي ولد بحالهم، وان شاء الله تولد بحالهم وتشوف قيمتهم. انا ما كنهضرش على راسي، كنهضر على الناس الاخرين اللي كتنتقدوا، وتا انا كنهضر عليا انا اللي كتنتقدوني في يوتيوب، كتقولوا الحاجة وكديروا les préjugés ديال البنادم. قال لك قطعتي الواد ونسفو رجليك، هي هادي. شوف راسك تتكون parfait عاد تجي انتقدني انايا، تتشوف تتكون ما عندكش تعب عاد تجي انتقدني انا. انت دايرهم ب 16 كتجي واحد ابسط حاجة في واحد بنادم كتكريتيكي، علاش داير، علاش فاعل، علاش طاك، علاش. ودخلوا في سوق راسكم، ودخلوا في سوق راسكم. انا عايش حياتي والحاجة اللي ديالتي انا بيني وبين ربي سبحانه وتعالى، ما غنتسناش العبد يجازيني، ما غنتسناش العبد يجازيني. انا كنجازي راسي وبيني وبين ربي سبحانه وتعالى. نهار كنحاول نرضي بنادم ديك الساعة راه انا فاشل، ولكن انا ما غاديش نحاول نرضي بنادم. انا داكشي اللي بغيت ولا la personnalité ديالتي اللي بغيت وداكشي اللي بغيت انا غنديرو ويديكم فيه، فهمتوا؟ وال problème بيني وبين هيثم راه اعتذر لي هيثم وقال لي داك الفيديوهات ودوك التصاور مسحهم صافي، قدينا المشكل. باش تكبروا الموضوع بلا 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 بهيثم سر ولا هيثم فضح ولا داكشي خليه لكم كله. انا شخصيتي هي هادي، بغيتوها هو هذاك، ما بغيتوها الله يعاونكم. غير ما يجيش نغزني شي واحد يقول لي علاش وعلاش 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 وعلاش. شوف راسك عاد شوفني انا، تتكون parfait وتكون راسو صيفطك ربي سبحانه وتعالى عاد يجي يهضر معايا انا. الا بغيت دير الاجر سير ديرو في راسك بعداك، سير نقية راسك، يلا هو هذاك هاشتاك دخل في سوق راسك.